What you're afraid of is the unknown. Don't be afraid. But I am afraid. The running's over. It's time to rest. Give me your hand. But I don't want to die. Trust me. You see? No shock. No engulfment. No tearing asunder. What you feared would come like an explosion is like a whisper. فما فورم دار مجعولة سبيسيالمون باش تذكرك بأنه عاجلا أم آجلا باش تموت، ميمنتو موري، اللي تعني ذكر الموت، أو بلو بريسيزيمون ذكر اللي لازمك تموت. كانت تتمعن في لي بانتور أوروبيان اللي يرجعوا للير ميدييفال والقرن 19. تلقى برشا جواجم غالة ورد فاسدين، غريم ريبر، أوراق دارو، ساعات رملية entre autres bien sûr. هذوما دي زيليمون لي بانتر كانوا يحطوهم سورتو في لي بورتري و لي سين بيبليك باش يذكرونا قداشنا تمبورير، واللي نهار من نهارات انت زاد رمال من قلتك بشوفة وتولي سكولات. اما زاد ستي اون ابروش للعبد باش يتذكر المختليتي متاعو، انسي يستغل حياته ويعيش بفاسون خير. فغنا نسيو لي ستاتيو سوسيو ونتذكروا اللي كلنا ايغو في الموت، كار سي انيفيتابل. طونك عايشين باش نقابلوا الموت برشا مرات في حياتنا، وميم سي كاكسبيريونس سا سافير اتر تيريبل و اسي بيرسونيل، سورتو الفاسون اللي اختارها كل عبد باش يتعامل مع الرياليتي هذه. سا ريست اون اكسبيريونس كيما اي حاجه في الدنيا هذه. دوبوي توجور الموت والآخ قرب لبعضهم ياسر، ولي زارتيست ديما يلقاو كيفاش ينتجريو الكونسيبت هذا مهما تبدلت الفورم دار. وفي الإيرا هذه وصلنا ميم نانترودوي الموت في لي ديسانز انيمي. سي سكون فا فوار في الفيديو هذه اللي باش تركز على كلكو فيلم كولت انيماسيون جابونيز، الفاسون اللي اختاروا باش يمثلوا فيها الموت، يطرحوا لي كيستيون اكزيستانسيال وميم يوريو كيفاش نتقبلوا الموت ونواصلوا الحياة. So let's start. Peut-être me dira-t-on que mon histoire ressemble à un conte de fées. Qu'un récit aussi étrange ne peut pas être vrai. Les enfants loups, Okami Kodomo no Ame Toyoki, le réalisateur Mamoru Hosoda تابعوا الجورني متاع هنا في تقبل الرياليتي هذه. ملي نتبعها كانت في اليونيفرسيتي، هنا تحس روحها اتيري للطفل يحضر معاها في الكور، اما ماهوش اتيديون. دونك تتبعوا تحكي معاه، واللي كان فضول يتحول بتيتا بتي الحب، وبعد بيريود تكتشف الطفل هذا في الواقع لوغارو، مي سو ني با اون ريزون سوفيزونت باش ما تقبلوش. دونك بو ابري يعرسوا، نشوفوا الفي كومون متاعهم مع بعضهم، نتعلقوا بلي بيرسوناج الكل، سورتو بعد ما يجيبوا صغيرهم الاول طفله باش يسميوها يوكي، ويزيدوا صغيرهم الثاني اللي باش يسميوها امي. تو فا بور لو ميو للنهار اللي تجي هنا باش تولد امي، يمشي راجلها يستاد في الفورم دو لو نتاعو ويموت في اكسيدون، انسي تقعد وحدها مع صغارها. لا سويت اي تري موفونت، هنا حزينه اما تحب تقعد اوبتيميست خاطر صغارها. امي ويوكي يكبروا ويبداو يتحولوا له من الصغرى، الشيء اللي باش يعمل لهم مشاكل في السيتي، جونغ العباد يمشي في بالها تربي في كلاب في الابارتمون وين انتردي باش تربي كلاب، ولا وين يمرضوا هنا تحير تهزهم البيدياتر ولا الفيترينير. ينقلوا للكومباني وين يزيدوا يكبروا، وميم سي هنا تتقبل الوضع بسون اوبتيميزم اكسيسيف، بارفوا اون سو سون مال بور ال، والحكايه دافي شويه لصغارها. جونغ كل واحد يتعدى بالجورني الخاصه بيه باش يختاروا اسكو يفضلوا يكونوا اومان ولا لو. الجورني متاع هنا تعلمنا ناخذ وقتنا ونتقبلوا نعيشوا مع الدوي، بو امبورت لانتونسيتي نتاعو، اللي الدنيا تتواصل واللي دوي ينجم يفوت الموت، ويتحول مام الفكرة انك تتقبل الشوا متاع الاخرين، جونغ مام كيف صغيرك يقرر يخليك ويمشي يعيش في الغابة.
d'un autre côté Voyage vers Agartha اللي كان من أول أعمال ماكوتو شينكاي يطرح سؤال آخر l'antithèse متاع l'acceptation de la mort شو يصير في حالة ما تتقبلش وفات عبد تحبه. أسونا كوليجين هوايتها تقعد في جبل تسمع في الراديو. نهار من نهارات تقابل كرياتور كبيرة ينقذها منها طفل اسمه شون قبل ما يختفي يقولها لي أصله من عالم آخر عالم منسي اسمه أغارتا. بعدها أسونا تقابل شين خوه التوأم اللي يقولها لي شون مات. دونك تمشي في رحلة لأغارتا وين فما إلها تنجم ترجع شون للحياة ويرافقها في رحلتها ريوجي موريساكي اللي هو بيدو يحب يرجع مرته المتوفية للحياة. وأنسي أنسوي زوز من الناس مش قابلين فكرة أنهم يتخلوا على عباد يحبهم. سو فيلم ولو غالبة فيه الفانتازي يخوض في البسيشي متاع لي زومان. Il arrive انهم les émotions متاعنا يغلبوا اللوجيك ويولي ميم un professeur, un homme de science principalement يصدق بالماجي و ils font tête baissée حتى وكانوا مش سور 100% من اللي يعمل فيه. دونك فما اسبوار مستعدين نشدوا فيه بيدينا وساقينا حتى ولو فما شانس كبيرة نفشلوا. سي l'un des thèmes اللي تخوض فيه الفيلم هذا. Je vous conseille vivement de تفرج فيه. Partie هذه juste préface. Il y a bien plus de représentations plus émouvantes que زوز les exemplaires du tome هذوما. هذيك علاش on va vite passer البارتي اللي بعدها memories. في 1988 خرج أول فيلم سيانس فيكسيون المخرج ومانغاكا جابوني اسمه كاتسوهيرو أوتومو بعنوان أكيرا اللي très vite ولا phénomène mondial ou peut-être même le meilleur film d'animation slash science-fiction في التاريخ. أوتومو خدم على أفلام قبل أكيرا أما c'était son premier اللي خدم وحده وبعدها رجع يخدم مع d'autres réalisateurs في فيلم اسمه Memories اللي خدم عليه كرياليزاتور وسيناريست. الفيلم en question مقسم ل 3 parties كل بارتي عندها حكايتها انديبوندونت بالاخرين واللي يجمع بيناتهم هو تيم لي سوفونير. ستينك بومب اللي هي ثاني بارتي تحكي على الريبركوسيون نتاع انك تشد صحيح في سيغتان سوفونير. كانون فودر باغ كونتر يمثل نقص الميموار في سوسيتي تعاود في نفس النهار من غير حتى شانجمون. والفيلم باش نحكي عليه اللي هو اول فيلم اسمه مانياتيك روز يحكي على اللي يصير كي تعيش حياتك وسط لي سوفونير. دونك الحكاية تبدأ مع جروب في فيسو سبيسيال. الفيسو هذا اسمه كورونا سكي يكسبليك بتاتر اللي باش يصير فيهم بعد. نهار من نهارات يوصلهم ميساج ان SOS من ستاسيون يتبعوه كي يوصلوا زوز من لي ممبر دو ليكيباج يهبطوا باش يلوجوا على السورس نتاع السينيال ويشوفوا واش فما بالضبط. ملي يدخلوا يبداو لي زيفينمون بيزار يلقاو ستاسيون من داخل تشبه القصر من التسعينات. دونك قبل حتى ما يخمم الانسان يخرج للاسباس بعد ما يدوروا الدنيا الكل يلقاو لي الماكله مزيفه كما اغلب الحاجات غادي. يعملوا الانفستيغاسيون تاعهم ويفيقوا للبلاصه ملك مغنية اوبرا مشهوره ايفا بروبابلومون ماتت اما كي كانت حيه حبت تعيش القلوار نتاعها لاخر نهار في حياتها. دونك صنعت البلاصه هذيك وحطت فيها لي سوفونير نتاعها الكل سو فورم دانتيليجنس ارتيفيسيال. بون من هنا تنجم تشوف لي ريفيرونس الموجودين من دوتر كلاسيك دو سيانس فيكسيون من اول فيلم الين 2001 Space Odyssey ou même référence Solaris. Même avec toutes ces références, السيناريو متاع الفيلم ما يشبه لحتى واحد قبله. سي غراس ا نوتر ارتيست جوينا اوتومو في الفيلم هذا اسمه ساتوشي كون. تنرجعوا له في الفيلم اللي بعده. سورتو انه برشا دي زيليمون دو سورياليزم خدم عليهم في فرد وقت في المانجا نتاعو اوبوس. نجم نقولوا لي اوتومو كان اول عبد عطاه الكون الشانس نتاعو باش يثبت روحو كانيماتور. ونجم نشوفوا من توا قوه الديتيلز الفلويديتي دو موفمون والبرفكشنيزم اللي يسعى لهم كون في اعماله الكل. ainsi que l'usage متاع الكاميرا اللي كل مرة تبدل لونجل كأنه فيلم لايف. En plus, فما الموسيقى اللي خدمت عليها يوكو كانو اللي considéré par plusieurs القادس متاع الكومبوزيشن في الأنيم. خدمت في برشا أعمال معروفة من Ghost in the Shell, Cowboy Bebop و plus récemment Space Dandy وزوكو نوتيرو. واستعملت معهم les compositions متاع الكومبوزيتور إيطاليان جياكومو بوتشيني. Plus exactement son opéra Madama Butterfly اللي تو كوم البيرسوناج في الفيلم هذا تمثل لاغوني سويت على سوفوكاسيون جورت لي سوفونير. جو بونس كل المقدمة هذه سوفيزونت باش تعرف رأيي على الفيلم. It's so underrated. فكرة انه عبد يحاول بكل ما عنده انه يرجع العباد اللي فقدهم تمثلت بفاسون مزيانة ياسر مع الحكاية sans que ça soit ennuyeux.
un blindage parfait بين philosophie, science-fiction et mystère. الاتموسفير فيها كل شيء نحبوه في خدمة كان، جانغ تدخل بعضك بين شنيا صحيح وشنيا لا، تقعد ديما تحاول تتوقع اش باش يصير، مع ديما يجسد لك البور دانسيرتيتود في كل شوت. كلنا سيغتان مومون نتعداو بوقت نتمناو نرجعو فيه بالتوالي ونعيشو احسن لي سوفونير عنا. سي سكي في دو مانياتيك روز لوغور والتراجيدي اللي نشوفو فيها، وتوجور نشكرو اعمال ديفان ساتوشي كون اللي بعدها رجعلنا بافلام انكور بلو مانيفيك كيما بيرفكت بلو وميلينيوم اكتريس اللي باش نحكيو عليه توا. ميلينيوم اكتريس يتبع اكيب دو تيلي يعمل في دوكيومنتير على ماضي متاع اكتريس سيليبر شيوكو فوجيوارا اللي اختفت من الاضواء لمدة 30 سنة. شيوكو قبلت لأول مرة باش تعمل انترفيو وتقيد يزوز اللي معاها في الباسي متاعها. اوسيتو الباسي والبريزون يدخلوا بعضهم، وهوني نشوفوا لي ملتيبل ريفيرونس للسينما جابونيز في بداياتها، من أفلام الساموراي لأفلام غودزيلا. والتيتر ميلينيوم اكتريس جا من شيوكو اللي مثلت دي بيرسوناج تواجدوا على مدة 1000 سنة كاملين، من الآغيان للفوتور في الاسباس. كيما أعمال كان الأخرى الفيلم مليء باللي ميتافور، وتو كم في مانياتيك روز الفيجوالز يخليوك ما تعرفش شنيا اللي صاير بالرسمي وشنيا اللي يتخيلوا فيه، وسا بور بوت باش الفيلم نون سولمون يحكي حكاية ميز اوسي كي تخرج منه تحس كأنك عشت اكسبيريونس. الفيلم est une balade في الماضي, une célébration d'une vie, non seulement celle du personnage, mais aussi les scènes اللي صاروا بالرسمي في الواقع. دو كثرة المراجع ريفيرونسيون عباد تواجدوا بالحق في السينما جابونيز، des existences ولو فيه وما لازمناش ننساو اللي قدموه للموند دو سينما. Peut-être ce n'est pas une coïncidence اللي l'amour perdu متاع شيوكو اللي تعدي حياتها وأغلب الفيلم تلوج عليه هو بيدو أرتيست، خاطر البروسيسوس متاع انك تعمل دولار هو بيدو بورسويت، وسيت بورسويت نجم توصل تكون ارتستيك اكثر من البرودوي فينال. Cela étant dit, وفات ساتوشي كون بيدا تعطي طابع جديد للفيلم، كيفاش لاغ اللي تخرجو يساهم في تا ديفينيسيون كانديفيدو، ودون لو ميور دي كا نجم تكون حافز لغيرك في البورسويت ارتستيك متاعو، فواغ في حياته والفاسون اللي يعيش بها. بومبورت الوقت اللي تعدى لسبري متاعك يقعد عايش وسط اعمالك، pas forcément l'artistique fait définition traditionnelle. Après tout, l'art est subjectif. Sur ce, أي حاجة جديدة تقعد عايشة, immortelle. Et c'est ainsi que نتعداو للpartie الثالثة, la représentation de l'immortalité. La dernière licorne كانت من أول les tentatives des japonais باش يعملوا فيلم ستيل ديزني. Malheureusement ما لقاش شهرة كبيرة, أما n'empêche c'est un très bon film. الفيلم يتبع ليكورن الأخيرة من الاسباس متاعها دو تيتر, ورحلتها باش تلوج على اللي صار لأمثالها وسي مزالو غيرها أو با. في الواقع فما كوميكس خرج كان هو الباز متاع الحكاية, أما يديفي يسرع الفيلم, mais c'est bien plus intéressant. دونك كيما نعرفوا لي ليكورن عندهم الدون دو ليمورتاليتي, جونغ ما يموتوش بالعمر أما يموتوا كان تقتلهم. Sauf qu'à un certain moment في الفيلم ليكورن تقابل لو تورو دو فو اللي كان سبب في انقراض السبيس متاعها, وباش ينقذها منه شماندريك سحر مبتدأ تعرفت عليه في وسط الرحلة يحولها لأمان. دونك مانيش ندخل في لي ديتاي متاع الحكاية, أما سوكي انتريسون هوني هما شماندريك والليكورن دوزي مختال أما عندهم نظرة مختلفة على ليمورتاليتي. شماندريك مختارش باش يبالي هكا, سي ان سورت عملو تالمون ماهوش ان بون ماجيسيان باش ياخو أكثر وقت ويتعلم. sauf que ça n'a rien changé. في الفيلم ما يقولولناش قداش عمره بالضبط, أما نعرفوا اللي هو آخر واحد من الكلام تاعو. شماندريك بنظرته الأمان يشوف في ليمورتاليتي كالعنة, une malédiction تخليه في إتا بين الحياة والموت, لا ينجم يموت ولا ينجم يعيش مع العباد ويتعلق بهم خاطر باش يموت ويخليوه. Ce thème est déjà abordé في الفيكسيون قبل برشا مرات,
surtout كي نحكيو على les vampires vu اللي الأغلب كانوا des humains قبل. Ces derniers عادة ما يتصورون في état presque dépressif, surtout اللي حافظوا على l'humanité متاعهم. Sauf que المرة هذه نشوفوا زادة تصور لوجهة نظر une autre créature, كائن تولد immortel و désormais ولا mortel. Wish you had let the Red Bull take me. I wish you had left me to the harpy. I can feel this body dying all around me. No. And I'm afraid of this human body. More than I was of the Red Bull. Afraid. Je crois que cas humain لازمنا نتصالحوا مع المختلité متاعنا ونستعملوها à notre avantage. Ou c'est pas évident, je sais. أما نجمو نبداو en vivant notre meilleure vie pleinement ou apprécier notre existence. Is it terrifying? No, I don't think so. It's the way it is, you know. Everything must come to an end. The drip finally stops. See you on the other side. Oh, Bojack, no. There is no other side. This is it.